يعتقد العاملون في البحر أن في البحر شيخا خاصا يحفظ البواخر، وعند الخوف من الغرق لا تدعى حتى الآلهة التي في البر، يدعى شيخ البحر. لست أدري من زين لهم وجود شيخ في البحر. ماذا يصنع الشيخ في البحر؟ أين يصنع؟ يا سبحان الله. وفي البر علمنا إن آلهتهم في البر الأضرحة والمشاهد وقبور الصالحين، ليس في البحر شيء من ذلك، لكن الشيطان زين لهم. أخبرني ثقة أنهم خافوا من الغرق في سفينة عادية قديمة التي تعمل بالشرع، انكسر العمود وسقط في البحر، فبقيت السفينة تتقلب وتضطرب، فأدخلوا الركاب الجدد في مكان أسفل السفينة لئلا يصابوا في عقولهم من شدة الخوف. فجعل صاحب السفينة ومن معه ينادون شيخ البحر، يقول لم يسمع أحدا يقول يا الله إلا دعوة الشيخ ودعوة الولي ودعوة الصالحين. موقف أسوأ من موقف كفار قريش. عندما أقول هذا القول أحكي الواقع، ولكن هذا الواقع في جانب معين، لا أحكم بهذا بأن هؤلاء أسوأ كفرا من أولئك من كل وجه، لأن كفار قريش كانوا لا